السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في أول فيديو من سلسلة ديال الفيديوهات ديال الصحة ديال الامتحانات الجهوية، وغادي نبداو إن شاء الله بامتحان الجهوي ديال المستوى الثالث إعدادي اللي جهة مراكش آسفين دورة يوليوز 2024 ديال مادة الرياضيات. إذا نبداو على بركة الله بالتمرين الأول. دونك السؤال الأول résoudre l'équation suivante. إذا غنحلو هاد المعادلة. إذا عندي 3 x moins 1 moins 4 est égal à 1 plus x. دونك إلا بغينا نحلو هاد النوع ديال المعادلات فغادي نديو لي زيكس للطرف واحد الطرف والأعداد في الطرف الآخر، ولكن قبل هنايا غادي ننشر هاد التعبير هذا. دونك غتولي عندي 3 إكس ناقص واحد، 3 هي ناقص 3 ناقص 4 est égal à 1 plus x. دونك غنحتفظ هنا ب 3 زيكس وغادي نجي إكس للطرف الآخر بتولي نجي موان إكس est égal à 1 بلس 3 غادي ندي 3 للطرف الآخر تولي هي بلس 3 وغادي ندي موان 4 للطرف الآخر تولي هي بلس 4. دونك 2x 3x moins x هي 2x est égal à 1 plus 3 plus 4 هي 8. دونك x est égal à 8 غندي 2 للطرف الآخر غتولي sur 2 qui est égal à 4. Donc alors la solution de cette équation est très bien. Donc on deuxième d'abord question numéro 2. 4 moins 2x est égal à 0. بالنسبة لهاد l'équation هنايا عندي واحد لو نومبر مضروب في واحد لو نومبر est égal à 0، يعني إما هاد لو نومبر est égal à 0 ou bien هاد لو نومبر est égal à 0. دونك عندي هنايا x plus 1 est égal à 0 ou 4 moins 2x est égal à 0. Donc x est égal à moins 20 ou bien 4 moins 2x est égal à 0. Donc x est égal à moins 1 ou غادي ندي 4 للطرف الآخر بتولي عندي هو moins 2x est égal à moins 4. Donc x est égal à moins 1 ou bien x est égal à moins 4 غادي ندي moins 2 للطرف الآخر بمعنى عندي moins 2 fois x بتولي إذا كانت هنايا في غادي تهبط لتحت، دونك غادي تولي moins 2x moins 2 في moins 2x moins 2. دونك هي égal moins على الموان هي بلس فيولي عندي بلس هي 4 sur 2 اللي هي 2. Donc cette équation admet deux solutions moins 1 et 2. Très bien. Donc, d'abord, la question numéro 3. résoudre l'équation suivante. Donc, عندنا l'équation غادي نحلوها. l'équation ولا المتراجحة. Donc, عندي هنايا 3x moins 8 est égal à 2 plus x. بالنسبة للإيكواسيون بالنسبة للحل ديالهم راهو بحالهم بحال المعادلات، ولكن غير كاين واحد الاختلاف دابا نوري لكم فين كاين. دونك بطبيعة الحال دائما تندي لي زيكس واحد الطرف والأعداد للطرف الآخر. دونك غتولي عندنا 3 x supérieur à 2 plus x plus 8 moins 8 بتولي plus 8. دونك 3x عندي هاد x هذا نديها للطرف الآخر بتولي نجي moins x 2 plus 8. دونك هنايا بقات ليا 2x 3x moins x هي 2x supérieur ou égal à 10. Très bien. دونك الاختلاف بين المترجحات والمعادلات هنا فين تيبان؟ عندي هنايا 2
fois x sur 10. Donc إلا بغيت نتي 2 للطرف الآخر غادي تولي تجي 10 sur 2. ولكن خصني ننتبه، إلا كان هذاك العدد اللي غادي نديه للطرف الآخر، إلا كان عندي هنا في، إلا كان هذا العدد اللي غادي نديه للطرف الآخر كان بوزيتيف، هاد لو سين تيبقى هو. أما إلا كان نيجاتيف فلو سين تيتقلب. باغ إكزومبل هنا إلا كان عندي موان 2، هاد لو سين هذا غادي يتقلب إلى تيتو للطرف الآخر. ولكن بما أن 2 بوزيتيف دونك إكس supérieur ou égal à 10 sur 2. Donc x supérieur ou égal à 5. Alors, tous les nombres supérieurs ou égal à 5 sont des solutions de cette inéquation. Cette inéquation. Donc, en deux de l'exercice numéro 4. Résoudre le système suivant. Donc, on a le système là, x plus y est égal à 14. On dirait 2x plus 5y est égal à 46. Donc, باش نحلو هذا السيستم هذا عندنا دو ميثود. إما الميثود الأولانية اللي هي بطريقة مباشرة، غادي هادي عندي هنايا نقسمو، عندي هادي المعادلة الأولى وهادي المعادلة الثانية. دونك غادي نشد أنا المعادلة الأولى x plus y est égal à 14. دونك هنايا x est égal à 14 moins y. دونك غادي نشد هنا هاد x هذا وغادي نعوضها في المعادلة الثانية. دونك غتولي عندي المعادلة الثانية على هذا الشكل هذا. دونك 2 14 moins y plus 5y plus 46. دونك إلا بغيت نجبد أنا y فقط نحل هاد المعادلة. دونك هنا بتولي جوج 14 هي 28 ناقص جوج y هي جوج y زائد 5 y est égal à 46. alors هنايا moins 2y plus 5y est égal à 46. يعني غادي نتال 28 للطرف الآخر بتولي عندي هي ناقص 28. دونك moins 2y plus 5y ولا جوج y ناقص جوج y زائد 5y هي زائد 3 y. بحال قلتي عندي 5 ديال التفاحات ونقص منهم جوج تفاحات بقى لي 3 ديال التفاحات. دونك 46 ناقص 28 هي دونك هنا 46 دونك هي 18. دونك y est égal à 18. غنمشيو 3 للطرف الآخر sur 3 qui est égal à 6. دونك y est égal à 6. دونك بما أنني جبت y هنايا y غادي نعوضها. دونك بما أنني جبت y هنا y غادي نعوضها في المعادلة الأولانية. دونك غادي نشد المعادلة الأولانية غتولي عندي x بلس y اللي هي 6 تيكال 14. دونك x est égal à 14 moins 6 qui est égal à 8. Donc x est égal à 8. Alors, le couple est solution pour
ce système. Famille dispose d'une somme de 460 dirhams constituée de 14 billets, les uns de 20 dirhams et les autres de 50 dirhams. Détermine le nombre de billets de chaque type. إذا أمين عنده 460 درهم. إذا عنده 460 درهم. هاد 460 درهم فيها 14 البيي، يعني عنده 14 التذكرة، عنده 14 البيي، عنده 14 البيي. هاد 14 البيي تيسواو 460 درهم. إذا القيمة ديالتهم هي 460 درهم. كاين فيهم دي بيي دو 20 درهم وكاين فيهم دي بيي دو 50 درهم. دونك طلبوا مني نحل هاد المسألة. إذا غادي نبداو على برك الله. سوا x le nombre de billets de 20 dirhams. إذا x هو عدد ديال لي بيي دو 20 درهم. Et soit y le nombre de billets de 50 dirhams. Donc, alors, le système qu'il faut résoudre إذا خدينا هنايا إكس هو العدد ديال لي بيي من 20 درهم و Y هو العدد ديال لي بيي من 50 درهم. إذا بيولي عندنا واحد لي سيستيم اللي غادي نحلوه، بيولي عندنا هاد الشكل هذا كيفو ريزودغ. الوغ سيستيم إي. دونك عندنا المعادلة الأولانية هي غادي نديرو المعادلة بالنسبة للعدد ديال لي بيي، العدد ديال التذاكر. إذا العدد ديال التذاكر إلا جمع التذاكر من النوع الأول زائد التذاكر من النوع الثاني بيعطيوني شحال عنده 14 تذكرة. ثم غادي نديرو معادلة على المجموع ديال الفلوس اللي كاين عند أمين. عنده في المجموع 460 درهم. مناش مكونة من واحد العدد ديال لي بيي اللي تيساوي 20 درهم زائد واحد العدد ديال لي بيي اللي مكونين اللي تيديرو 50 درهم. دونك لو سيستيم بيولي عندي بحال بهاد الطريقة. دونك اش بيولي عندي لو سيستيم. دونك إلا عقلتو معايا في السؤال اللي داز فكان لو سيستيم اللي داز في كيسيون نيميرو 4 هو تقريبا هو هذا. دونك هنا غادي نديفيزي sur 10 وهنا غادي نديفيزي sur 20 sur 10 x plus 50 sur 10 y qui est égal à 460 10 اللي تتولي. دونك لو سيستيم تيولي عندي بهاد الشكل هذا égal 14. هنا 20 sur 10 هي 2 دونك غتولي عندي 2x plus 50 sur 10 هي 5y qui est égal à 46. دونك إلا لاحظتو معايا هاد السيستيم هذا راه هو لو سيستيم اللي دونك إلا لاحظتو معايا هاد السيستيم هذا راه هو لو سيستيم اللي حلينا في السؤال رقم 4. دونك مزيان. ألوغ نكملو. Alors, d'après la question 4, le couple
إكس إكغيك اللي هو 8 6 et la solution pour ce système. Alors, ولا من الأفضل donc le nombre de billets de احنا اختارينا x x هو le nombre de billets de 20 c'est 8 et le nombre de billets de 50 et 6. دونك ندوزو ان شاء الله الفيديو الثاني اللي غادي يكون فيه تصحيح ديال التمرين الثاني. ما تنساوش الاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.